السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح أشرح لكم كيفية تنصيب وتفعيل برنامج الفوتوشوب CS6. طبعا الطريقة كلش سهلة إن شاء الله. أول خطوة لازم نسويها نوقف تفعيل الانترنت، disconnect. تمام، نروح البرنامج، شوف احنا وين مخليه، نعطيه تنصيب، ignore. هنا طبعا طلعت لنا واجهة التنصيب. فوتوشوب from limit time، استخدم الفوتوشوب الوقت معين او وقت محدد، طبعا راح يكون 30 يوم. احنا ان شاء الله بعد التنصيب مباشرة راح نفعل، لكن نستخدم هذه كثغرة لا اكثر. Uninstall، yes. هسه هنا راح تكون عندنا مسألة وقت لا أكثر. أرجع لكم إن شاء الله بعد النهاية. رجعنا لكم مرة ثانية. هنا نشوف تنصب عندنا النسختين ال 32 وال 64، نعطي close. طبعا ما راح نفعل مباشرة، إذا مباشرة فعلنا راح نفقد خاصية ال 3D. احنا نريد الفوتوشوب كامل. اول شي لازم نشغل برنامج الفوتوشوب حتى ولو لدقيقة، مجرد انه يفتح. Paste، copy and replace، continue. هسه مبروك، صار عندنا النسخة مفعلة إلى حين أنت تقرر تمسحها أو تفرمت. مبارك عليكم، لا تنسوني من صالح الدعاء. اخوكم محمد سامي الدليمي.